بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض محاضرة الديفرنشال امبليفاير. خدنا في المحاضرة في الجزء اللي فات من المحاضرة السودو ديفرنشال امبليفاير، وقلنا ان هو شبه الديفرنشال امبليفاير بان هو بيريجكت الكومن مود، بس ما هوش بقى ديفرنشال امبليفاير حقيقي. وهنعرف بقى دلوقتي يعني ايه يكون عندي ديفرنشال امبليفاير حقيقي. طب هنعرف بقى ازاي؟ برضو عن طريق ان انا هعمل 4 انواع من الاناليسيس: سمول سيجنال مرتين، مرة ديفرنشال مرة كومن مود، ولارج سيجنال مرتين، مره ديفرنشال ومره كومن مود. طب ايه الفرق ما بين الترو ديفرنشال امبليفاير والسودو ديفرنشال امبليفاير؟ فرق ببساطه شديده جدا ان انا هاخد التو سورس تيرمينالز دول اوصلهم ببعض وابايس تحت بكارنت سورس. هو ده الفرق. يعني الفرق الوحيد بس في السودو ان انا ما كانش عندي ده، كنت بحط جراوند على طول، ده كان السودو. دلوقتي لا بقى، انا خدت التو نودز بتوع السورس ووصلتهم بكارنت سورس. التوصيلة دي بقى هتخلي في الحقيقة النص الشمال من الدايرة coupled مع النص اليمين من الدايرة، مرتبطين ببعض. طب ايه اللي رابطهم؟ اللي رابطهم ببعض KCL عند النود دي، هو اللي رابطهم ببعض ان الكارنت هنا هو في الاخر لازم يكون مجموعها ايه؟ لازم يكون مجموعها ISS. ده بيشقلب بقى الاوبريشن بتاع الدايرة تماما، زي ما هنشوف بتخليها بيهيف بطريقة مختلفة خالص عن السودو ديفرنشال امبليفاير. طب عشان نعمل بقى اناليسيس لدايره زي دي، نعمل لها اناليسيس ازاي؟ يعني ادخل عليها من الناحيه الشمال ولا من الناحيه اليمين ولا اعمل فيها ايه بالظبط؟ في الحقيقه الدايره دي فيها بروبرتي مهمه جدا جدا ممكن تساعدنا ان احنا نبسط الاناليسيس بتاعنا، نخليه سهل جدا جدا زي السنجل اندد امبليفايرز بالظبط. البروبرتي دي هي ايه؟ هي السيمتري في الحقيقه. يعني الدايره بتاعتي perfectly symmetric، ولما يكون عندك دايره perfectly symmetric بستعمل معاها برنسبل مهم جدا بنسميه الهاف سيركت برنسبل. الهاف سيركت برنسبل يعني ايه؟ يعني لو الدايره بيرفكتلي سيمتريك في الحقيقه اقدر ان انا اكتفي بالاناليسيس بتاع نص الدايره بس، انالايز نص الدايره فقط لا غير، مش محتاج ان انا اعمل اناليسيس للدايره كلها. لا، الهاف سيركت هيبقى كفايه. بس النقطه بقى المهمه ان الهاف سيركت ده هيختلف depending على نوع الانبوت اللي داخل الدايره. هل الانبوت اللي داخل الدايره ديفرنشيال ولا الانبوت اللي داخل الدايره كومن مود؟ فهيختلفوا تماما زي ما هنشوف. تعالوا ناخد الكيس الاولانيه. لو انا داخل عندي ديفرنشال انبوت، ازاي اجيب الهاف سيركت بتاعتي؟ تعالوا كده نفكر مع بعض. هناخد دايره بسيطه اهي، ونفس الكونسبت اللي على الدايره البسيطه دي كده هنطبقه على الايه؟ على الديفرنشال امبليفاير بتاعنا. خد بالك ان فكره الهاف سيركت برنسبل دي فكره عامه، ما هياش خاصه بس بالديفرنشال امبليفاير، لا ممكن استعملها على اي بيرفكتلي سيمتريك سيركت. طيب تعالوا نشوف مع بعض كده. السيركت دي بيرفكتلي سيمتريك اهو، R1 هي R1 اللي الناحيه دي، وعندي اكسس اوف سيمتري في النص اهو، اللي في النص ده كده اكسس اوف ايه؟ اكسس اوف سيمتري. واحد ممكن يقول لي بس R2 دي مبوظه السيمتري. يقول له بسيطه خالص، لو انت R2 دي مضايقاك يا سيدي اقسمها على مقاومه في الناحيه الشمال ومقاومه في الناحيه اليمين، وهيبقى كل مقاومه منهم، اوعى تقول R2 على 2، لا هتبقى كل مقاومه منهم بتساوي 2 R2. ليه؟ 2 R هم ان باراليل، خد بالك. فلما جمع دول ان باراليل هتديك ايه؟ هتديك R2. المهم كده الدايره هي بيرفكتلي سيمتريك. هسألك بقى سؤال، هدخل على الدايره بتاعتي دي differential excitation، يعني هاكسايت الدايره، هدخل عليها differential input. يعني ايه differential input؟ يعني two signals زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الاشاره. واقول لك بقى السؤال، النقطه اللي في النص اللي هي موجوده على الاكسس اوف سيمتري هيكون الفولت عندها بيساوي كام؟ عشان تجاوب على السؤال ده بطريقه سهله تعال نستعمل سوبر بوزيشن. يعني ايه سوبر بوزيشن؟ يعني مره هاخد السورس اللي على الشمال بس، ومره هاخد السورس اللي على اليمين بس. افترض ان انا خدت السورس اللي على الشمال وعملت اناليسيس للدايره، بغض النظر زي ما قلنا الدايره دي هيكون شكلها عامل ازاي، طلع لك ان الفولت هيتغير بقيمه تعالى نسميها دلتا في اكس. طب لما الغي بقى السورس اللي على الشمال واخد السورس اللي على اليمين، نتيجه ان الدايره سيمتريك، السورس اللي على اليمين هيعمل لك نفس التغيير بالظبط، بس الفرق الوحيد هيكون باشاره ايه؟ باشاره سالب، فيعمل لك ماينس دلتا في اكس. طب يبقى كده انا جبت، او لو انت عايز بقى تستعمل فكره سوبر بوزيشن زي ما كنا بنقول بقى، يبقى انا جبت اول مره في اكس داش بيساوي دلتا في اكس، اهو في اكس داش بيساوي دلتا في اكس، وفي اكس دبل داش بيساوي ماينس دلتا في اكس.
في الاخر عشان انا بعمل سوبر بوزيشن المفروض ان انا بجمع الاثنين مع بعض، بجمع في اكس داش بلس في اكس دبل داش، هلاقي ايه؟ هلاقي ده بيطير مع ده، وفي الحقيقه هلاقي ان الفولت في النقطه دي في الحقيقه اكنه ثابت، اكنه ثابت ما بيتغيرش. طب طالما هو اكنه ثابت ما بيتغيرش، يبقى اقدر اتعامل معاه اكنه عباره عن فيرتشوال جراوند، اكن النقطه دي في الحقيقه واصله بالجراوند. طب تاني نفكر في الموضوع. سيركت سيمتريك، طالما السيركت سيمتريك وانا باثر عليها عن ناحيتين زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الاشاره، يبقى اي نقطه على الاكسس اوف سيمتري هتتاثر بالناحيه الشمال بطريقه، وهتتاثر بالناحيه اليمين بنفس الطريقه بس بعكس الاشاره، فالتاثيرين هيلغوا بعض، وهتبقى اي نقطه على اكسس اوف سيمتري عباره عن فيرتشوال جراوند. طب وانس ان انا عملت فيرتشوال جراوند، ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان انا في الحقيقه كده فصلت الجزء اللي على الشمال عن الجزء اللي على اليمين تماما. اقدر اخد الجزء اللي على الشمال لوحده اهو، جراوند مع جراوند وخلاص وخلصت الدايره اهو. هاخد ده كده اهو، الجزء اللي على الشمال لوحده بالشكل ده، والدايره بتاعتي تبقى خلصت. يبقى انا كده خدت الهاف سيركت فقط لا غير، عن طريق ان انا قلت ان اي نقطه على الاكسس اوف سيمتري هعملها ان هي فيرتشوال جراوند. طب ليه بقى سميت النقطة دي فيرتشوال جراوند؟ ليه ما سميتهاش جراوند؟ عشان هي أصلا مش جراوند. يعني هل النقطة دي فعلا هل هي واصلة بالجراوند؟ لا، بس هي بتبيهيف أكنها واصلة بالجراوند، عشان كده سميتها فيرتشوال جراوند. طب تعالوا بقى نبص على برضو نفس الكونسبت ده، بس لو أنا عندي بقى كومن مود انبوت، نفس السيركت بالظبط أهي، بس المرة دي بقى هقول إن أنا داخل عندي كومن مود انبوت. يعني إيه؟ يعني الانبوت ده زي ده بالظبط في الماجنتيود والإشارة، نفس الانبوت داخل على الناحيتين. طيب ساعتها برضو اقول لك وريني الاكسس اوف سيمتري، برضو هقسم المقاومه بتاعتي على مقاومتين اهو، وهرسم اكسس اوف سيمتري في النص. هسألك بقى سؤال، الواير اللي بيقطع الاكسس اوف سيمتري ده، هل الكارنت هيمشي من الشمال لليمين ولا الكارنت هيمشي من اليمين للشمال؟ طبعا الاجابه ولا كده ولا كده. طب ليه ولا كده ولا كده؟ عشان النص الشمال ده كده اهو زي بالظبط النص اليمين في كل حاجة، زيه في كل حاجة. طالما زيه في كل حاجة يبقى نص الشمال ما هوش أحسن من نص اليمين، ما فيش حد أحسن من التاني فيقدر يمشي الكرنت بتاعه على التاني. فبالتالي هيبقى الكرنت اللي ماشي في البرانش ده بيساوي كام؟ هيبقى الكرنت اللي ماشي في البرانش ده بيساوي صفر. طالما الكرنت ده بيساوي صفر يبقى في الحقيقة أقدر أعمل إيه؟ الحقيقة ان انا اقدر ان انا اقطع السلكة دي خالص، سلكة ملهاش لازمة، الكرنت اللي فيها اصلا بيساوي صفر، فاقدر اعتبر دي اكنها اوبن ايه؟ اكنها اوبن سيركت. فبنقول ان لو داخل على السيمتريك سيركت بتاعتي كومن مود انبوت، اي واير بيقطع الاكسس اوف سيمتري اقدر ان انا اعمله كاوبن سيركت. وانس ان انا برضو عملت كده يبقى فصلت النص الشمال تماما عن النص اليمين. اقدر بقى اخد النص الشمال ده واعمل له اناليسيس لوحده اهو ده كده اهو، هيبقى نص الشمال، واي حاجة اعملها على نص الشمال هي هتابلاي اوتوماتيكالي على النص اليمين. فقبل بقى ما نكمل شرحنا للديفرنشال امبليفاير، تعالوا نتامل بقى في النقطة دي عشان هي مهمة قوي. النقطة دي بتقول لك ايه؟ بتقول لك ان السيمتريك سيركت في الحقيقة اقدر زي ما قلت ان انا احوله لهاف سيركت، بس الخدعة ان الهاف سيركت للديفرنشال انبوت مختلفة عن الهاف سيركت للكومن مود انبوت. ففي المثال بتاعنا ده النقطة اللي في النص دي لو داخل عندي input differential قلت لك اعتبرها virtual ground، لو داخل input common mode قلت لك هنعتبر السلكة open circuit. فبالتالي الهاف سيركت للديفرنشال input مختلفة عن الهاف سيركت للكومن مود input، فبالتالي الريسبونس بتاعت الدايرة لأي differential input هتبقى مختلفة تماما عن الريسبونس بتاعت الدايرة لأي common mode input، وهي دي الكي بروبرتي بتاعت الديفرنشال امبليفاير. تعالوا بقى ناخد الكلام ده ونروح نطبقه بقى على الايه، على الترو ديفرنشال امبليفاير بتاعنا. زي ما اتفقنا بقى انا هكابل السورس نودز بتاعتي بالشكل ده، هوصلهم ببعض واعمل بايسنج تحت عن طريق ايه؟ عن طريق كارنت سورس. لو جيت اعمل اناليسيس للدايره دي مباشره هتبقى صعبه شويه. الاسهل ان انا اعمل لها اناليسيس زي ما قلنا باستعمال الهاف سيركت برنسبل، هستغل السيمتري. طب ازاي؟ اهو ارسم اكسس اوف سيمتري بالشكل ده كده اهو. ودلوقتي انا بتكلم على ايه؟ على differential small signal. يبقى انا مدخل هنا differential input تو signal زي بعض في الاشاره بس عكس بعض، زي بعض في الماجنتيود بس عكس بعض في الاشاره. يبقى اي نقطه على الاكسس اوف سيمتري اقدر اعتبرها virtual ground اهو. يبقى اجي هنا اهو
وان انا عندي فيرتشوال جراوند. لو جيت قلت ان انا عندي فيرتشوال جراوند، في الحقيقه انا فصلت اهو الدايره اللي على الشمال عن الدايره اللي على اليمين. في الحقيقه هتقول لي طب ما هو ده السودو، اقول لك معاك حق. بالنسبه للديفرنشال انبوت، ديفرنشال سمول سيجنال انبوت، الدايره بتاعتي بتبيهيف بالظبط زي السودو، زي السودو بالظبط، مفيش اي فرق. فهلاقي نفس ما عملت في السودو بالظبط، الاناليسيس بتاعي هو مفيش اي تغيير. والديفرنشال جين بيساوي ماينس جي ام في ار دي، اللي هو الجين بتاع الهاف سيركت اللي على الشمال، اللي هو الجين بتاع الهاف سيركت اللي على اليمين، اللي هو الجين بتاع السنجل اندد امبليفاير، اللي هو الجين بتاع السودو. مفيش اي تغيير. تقولي طب الله، طب ايه الجديد بقى؟ الجديد بقى هيكون في الكومن مود زي ما هنشوف. طب قبل ما نروح للكومن مود، هل في طريقة تانية ممكن اعمل بيها اناليسيس للسيركت من غير ما استعمل الهاف سيركت برنسبل؟ في طريقة تانية. ايه الطريقة التانية دي بقى؟ ان انا اشتغل باي سوبر بوزيشن عادي خالص. ازاي؟ هقولك بسيطة خالص. بتقفل السورس ده كده اهو، وتقول انا هاخد السورس ده بس اهو، اللي هو في ان 1 بس. وبعدين تروح حضرتك من اول في ان 1 ده كده اهو لحد في اوت 1. هتحسب مين بقى؟ تحسب في اوت 1 داش. طب هتروح ازاي؟ لما اروح من النقطة دي يا جماعة اهي، من النقطة دي كده للنقطة دي، يبقى انا في الحقيقة عبارة عن ايه؟ عبارة عن كومن سورس امبليفاير. بس الكومن سورس ده هيكون ايه؟ هيكون ديجنريتد. الله، هيكون ديجنريتد ليه؟ هيكون ديجنريتد بالامبيدنس اللي انا شايفها عند السورس. تقولي هي فين دي؟ مش ده هيبقى اوبن سيركت، خد بالك ده دي سي، ده دي سي كارنت سورس، فبالتالي في السمول سيجنال اناليسيس هو عبارة عن اوبن سيركت. اقول لك بس انا شايف هنا بقى في الحقيقة ار لوكينج فروم سورس بتاعت ام 2، فهي دي هتبقى ار اس. هي دي ار اس بتاعت في الحقيقه الكومن سورس امبليفاير ده. كده هحسب في اوت 1 ايه؟ في اوت 1 داش. ازاي؟ زي ما قلنا كومن سورس امبليفاير دي جنريتد باي ار لوكينج فروم سورس بتاعت ام 2 اهو، ام 2 ار لوكينج فروم سورس بتاعته. طيب وبعدين اروح احسب في اوت 2. هتقولي هو في ان 1 بيأثر على في اوت 2؟ اقول لك طبعا بيأثر. طب بيأثر ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. همشي من نقطة واحد اهو، من نقطة واحد لنقطة 2، بعد كده امشي من نقطة 2 لنقطة 3. من نقطة واحد لنقطة 2 ده عبارة عن كومن ايه؟ عبارة عن كومن درين لام واحد. ومن نقطة 2 لنقطة 3 ده عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن كومن جيت بالنسبة لام 2. يبقى انا هضرب الجين بتاع كومن درين امبليفاير اللي هو ام واحد في الجين بتاع الكومن جيت امبليفاير اللي هو ام 2. خد بالك بقولك ستيج ورا ستيج، مش معناها بجمع جين بلس جين، طبعا لا، انا بضرب الجين في الاخر في الايه؟ بضرب الجين في الايه؟ في الجين. المهم كل ده عشان تحسب في اوت 2 داش. ارجع اكرر نفس الكلام مع في ان 2 بقى المره دي، واقفل في ان 1 عشان احسب في اوت 1 دبل داش وفي اوت 2 دبل داش. اجمع الداش مع الدبل داش، يبقى انت كده جبت السوليوشن بتاع السيركت. طبعا طريقه طويله جدا ومعقده جدا compared للهاف سيركت برنسبل، بس احيانا بكون لازم استعملها. طب امتى بكون لازم استعملها بقى؟ لو الهاف سيركت برنسبل مش شغال. طب امتى يكون هاف سيركت برنسبل مش شغال؟ لو الدايره بتاعتك ما هياش سيمتريك. لو ما عندكش سيمتري يبقى لازم تحل بالطريقه اللي احنا قلناها دلوقتي. طب كمثال على كده، السيركت اللي احنا شايفينها قدامنا دي السيركت اللي احنا شايفينها قدامنا دي ما هياش سيمتريك. ليه ما هياش سيمتريك؟ انا عندي الترانزستور ده دبليو اوفر ال وده 2 دبليو اوفر ال، فما عنديش هنا سيمتري. هل اقدر استعمل هاف سيركت برنسبل؟ لا، قولا واحدا. امال اعمل ايه؟ لازم بقى تحلها باي سوبر بوزيشن. هتمشي زي ما قلنا كده كومن سورس، بعد كده كومن درين، بعد كده كومن جيت، تكرر نفس الكلام مع في ان 2 عشان تجيب السوليوشن بتاع الدايره. طب تعالوا بقى نروح دلوقتي للكومن مود سمول سيجنال اناليسيس، اللي هي بقى هتورينا فعلا الايه البيهيفير الحقيقي بتاع الايديال ديفرنشال امبليفاير. برضه هطبق الاول الهاف سيركت برنسبل الطريقه السهله. المره دي بقى هرسم الاكسس اوف سيمتري. احنا قلنا ايه؟ انا هدخل الكومن مود انبوت، يعني هنا داخل لي في انبوت كومن مود، وهنا برضه داخل لي في انبوت كومن مود. اي واير بيكروس الاكسس اوف سيمتري هيبقى الكارنت اللي فيه بيساوي كام؟ هيبقى الكارنت اللي فيه بيساوي 0، لان النص اللي على الشمال زي النص اللي على اليمين، مفيش نص احسن من التاني، فمفيش نص يقدر ان هو يمشي الكارنت بتاعه على التاني. طب لما اقول لك ان الكارنت بيساوي 0، ده معناه ايه؟ زي ما اتفقنا معناه اوبن سيركت، فبالتالي هيبقى الايكويفالنت سيركت بتاعتي بالشكل ده. الله، طب لو الايكويفالنت سيركت بتاعتي بالشكل ده، ده معناه ايه؟ ده معناه ان انا اكن عندي ار اس بتساوي كام؟ اكن عندي ار اس اوبن سيركت، يعني ار اس بتساوي انفينيتي.
يعني ايه؟ يعني معناها ان عندي جيم بيساوي زيرو في الحقيقة، الترانس كوندكتنس بتساوي زيرو والجيم بتاعي بيساوي زيرو. يبقى ده معناه ايه؟ معناه ان الكومن مود جيم بتاعي اهو اللي هو الفي اوتبوت كومن مود على الفي انبوت كومن مود هيساوي صفر، اللي هو الجيم بتاع الهاف سيركت. طب برضو ده معناه ايه؟ معناه ان انا لو دخلت سيجنال كده اهو هنا اهو، ودخلت زيها بالظبط كده اهو، ورحت جبت الاوسيلوسكوب بتاعي ووصلت الاوسيلوسكوب بتاعي كده بالنوت دي، هشوف ايه على الاوتبوت بتاع الاوسيلوسكوب؟ هشوف ولا حاجه، هشوف مفيش حاجه بتتغير نهائيا. طب ليه مفيش حاجه بتتغير؟ عشان انا ضربت السيجنال دي كده اهو في جيم بيساوي كام؟ في جيم بيساوي زيرو، فمفيش اي تأثير على في اوت 1 ولا على في اوت 2. عشان كده بقى ده الفرق الجوهري ما بين السودو وبين الديفرنشال امبليفاير الحقيقي. السودو كان امتى بيعمل الريجكشن؟ لما اطرح في اوت 1 ماينس في اوت 2. لكن الديفرنشال امبليفاير الحقيقي اصلا بيقول لك ان الكومن مود انبوت مش بس لما اجي اعمل طرح هيتكنسل، لا ده اصلا مش بيأثر على في اوت 1 ولا بيأثر على في اوت 2 ولا اكني مدخل حاجه على الدايره، ولا الدايره حاسه باي حاجه نهائيا. فهنا بقى اقدر اقول ان الكومن مود انبوت بيحصل له كومبليت ريجكشن، ودي بقى فرق مهم جدا جدا ما بين الديفرنشال زي ما قلنا امبليفاير وما بين السودو ديفرنشال امبليفاير. طب هل اقدر برضو اثبت نفس الكلام ده من غير ما استعمل الهاف سيركت برنسبل؟ طبعا تقدر. طب اعملها ازاي؟ باي سوبر بوزيشن. هتعمل زي ما قلنا، هتروح تنط من هنا لهنا كومن سورس، وتنط كده كومن درين، وبعد كده تنط كومن جيت، تحسب في اوت 1 داش وفي اوت 2 داش، تكرر نفس الكلام مع في ان 2. هتروح تنط كده اهو من هنا لهنا كومن سورس، تحسب الدبل داش، وتروح تنط من هنا لهنا كومن درين، تنط من هنا لهنا كومن جيت، تحسب الفي اوت 1 دبل داش، تجمع الداش مع الدبل داش، هتلاقي كل حاجه بتتكنسل ويفضل لك ان الكومن مود جين بيساوي ايه؟ بيساوي صفر. ده معناه ايه؟ معناه الريشيو اللي هي الاي في ديفرنشال على الاي في كومن مود اللي كنا بنتكلم عليها هتبقى بكام؟ تبقى بانفينيتي. وده هو الايه؟ هو الايديال ديفرنشال امبليفاير. طب هل فعلا بقى اقدر ان انا ابني سيركت تديني البيهيفير ده بتاع الايديال ديفرنشال امبليفاير؟ في الحقيقه لا. طب لا ليه؟ لا، لان انا ما عنديش حاجه اسمها ايديال كارنت سورس. الكارنت سورس ده في الاخر هعمله ازاي؟ هعمله عن طريق ترانزستور. في الحقيقه ترانزستور بايست في الساتوريشن كفولتج كنترولد كارنت سورس. واحنا عارفين بقى ان اي كارنت سورس لازم يكون معاه باراليل ريزيستنس. مفيش كارنت سورس ايديال، اي كارنت سورس لازم يكون معاه باراليل ريزيستنس، واي فولتج سورس لازم يكون معاه سيريز ريزيستنس. طب لما يكون الكارنت سورس بتاعي معاه باراليل ريزيستنس، ايه اللي هيتغير؟ اللي هيتغير ان لما اجي بقى افك الدايره بتاعتي هفكها بالشكل ده، هرسم على الشمال 2 ار اس اس، على اليمين اوعى تكتب ار اس اس على 2، خد بالك دول ان باراليل، فلما نجمعهم هيدوك ار اس اس. احط الاكسس اوف سيمتري بتاعي، هلاقي ايه؟ هلاقي زي ما قلنا ان اي واير بيكروس الاكسس اوف سيمتري اقدر ان انا اعامله كايه؟ اقدر ان انا اعامله كاوبن سيركت. يبقى دي هتبقى هي الهاف سيركت بتاعتي. طب الهاف سيركت دي عباره عن ايه؟ عباره عن كومن سورس امبليفاير ولكن دي جنريتد بمقاومه بتساوي 2 ار اس اس. طب الجيم بتاعه هيساوي كام؟ عارفينها بقى من زمان، الجيم بتاع الكومن سورس هيساوي الجي ام في الار اوت، الجي ام اللي هي دي جنريتد ماينس جي ام على 1 بلس جي ام ار اس اللي هي بتساوي كام؟ اللي هي بتساوي 2 ار اس اس. دي كده مع بعض هي الار اس بتاعتي اللي كانت موجوده في المعادلات بتاعت زمان. هو ده الجيم بتاع الهاف سيركت وهو ده الجيم بتاع الامبليفاير على بعض. زي ما قلنا كفايه ان انا اعمل اناليسيس للهاف سيركت فقط لا غير. طيب دلوقتي اقدر اقول ايه؟ اقدر اقول ان الديفرنشال امبليفاير هيكبر الديفرنشال سيجنال في جين كبير بيساوي جي ام في ار دي، ولكن الكومن مود سيجنال هيكبرها برضو بس بجين صغير. جين صغير ليه؟ عشان بيحصل له ديجنريشن بمين؟ بار اس اس دي. فبجين صغير بيساوي كام؟ بيساوي جي ام ار دي على 1 بلس 2 جي ام ار اس اس. خد بالك انا بقول عليه جين بس هو في الحقيقه هيبقى اصغر من الواحد، يعني هو اتنيويشن. يعني كلمه جين هي مجازا شويه، لكن هو هيبقى اتنيويشن في الحقيقه، يعني هيحصل اتنيويشن للكومن مود. طب ليه اتنيويشن؟ بص كده على المعادله. ار اس اس دي زي ما قلنا هتبقى دي اوتبوت ريزيستنس بتاع الترانزستور في الحقيقه. يعني لو ده عباره عن ترانزستور موسفيت هتبقى ار اس اس هي ار مود في الحقيقه.
ومعاك هنا جي ام في ار نود، يبقى اقدر اهمل الواحد. لما اهمل الواحد واهمل البادي افكت فور سمبلسيتي هتلاقي ده طار مع ده. طب هيفضل معاك ايه؟ هيفضل معاك ار دي على 2 ار اس اس. طبعا ار اس اس دي مقاومه كبيره، فبالتالي هتلاقي ان الفاكتور ده في الحقيقه بيكون اصغر من الواحد. ده معناه ان انا عندي اتنيويشن مش جين، فالاي في كومن مود هيبقى اتنيويشن. طب ان جنرال بقى بص معايا كده اهو، لما اجيب الريشيو بقى دي كده اهو هتلاقي ده بيطير مع ده، وبيديك ان الريشيو ما بينهم بتساوي كام؟ بتساوي الدينومينيتور ده. الدينومينيتور ده خد بالك اللي هو ار اس اس في الاوردر بتاع الار نود هيبقى اكبر بكتير من الواحد، اكبر بكتير من الواحد. ده معناه الديفرنشال جين اكبر بكتير من الكومن مود جين. واحد هيقول لي طب لو انا جيت بقى وعملت اللي انت كنت بتقولي عليه ده، حطيت هنا كومن مود سيجنال بالشكل ده الناحيتين زي بعض، ورحت جبت الاوسيلوسكوب بتاعي كده اهو ووصلت الاوسيلوسكوب بالسلكه دي لوحدها، هشوف ايه؟ هشوف حاجه ما بتتغيرش؟ اقول لك لا، تشوف حاجه بتتغير، بس بتتغير بامبليتيود صغير قوي. ليه؟ ان هي حصل لها ايه؟ حصل لها اتنيويشن. طب لو جبت بقى الاوسيلوسكوب ورحت حطيت السلكة التانية على الناحية التانية وجبت الفرق ما بين في اوت 1 وفي اوت 2 اللي هو الديفرنشال اوتبوت، ساعتها هشوف ايه بقى؟ ساعتها هتشوف ابسوليوت زيرو بقى، هتشوف ابسوليوت زيرو. طب ده معناه ايه؟ معناه اكن الديفرنشال امبليفاير ده بتاعي عبارة عن فلتر مرحلتين. فلتر مرحلتين يعني بيفلتر الكومن مود سيجنال على مرحلتين. اول مرحله ان هو اصلا بيضربها في جين صغير، او بمعنى اخر بيعمل لها اتنيويشن اصلا عشان ما تاثرش في اوت 1 ولا في اوت 2. تاني مرحله الجزء الصغير اللي هيعدي نتيجة لان الامبيدنس دي ما هياش انفينيت، هرجع افلتره بالمرحلة التانية ان انا بطرح دي ماينس دي، فالجزء الصغير اللي هيعدي هيرجع يتكنسل. طبعا ده مختلف تماما عن السودو ده عبارة عن فلتر مرحلة واحدة بيكبر الاتنين بنفس الجين، بس يكون بيتكنسل لما اطرح. طبعا فلتر مرحلتين مختلف تماما عن فلتر ايه؟ عن فلتر مرحلة واحدة. عشان كده البيهيفير بتاع ديفرنشال امبليفاير مختلف خالص عن البيهيفير بتاع السودو ديفرنشال امبليفاير. طب نلخص بقى مع بعض الكلام اللي احنا الكلام اللي احنا قلناه. يبقى احنا خدنا 3 حاجات: سودو، وديفرنشال امبليفاير ايديال، والديفرنشال امبليفاير بقى اللي هو البراكتيكال اللي هيكون فيه ار اس اس. الديفرنشال جين هو لم يتغير في الثلاثه. الكومن مود جين هو اللي اتغير. هنا هيبقى زي الديفرنشال، هنا هيبقى ايديال بزيرو، هنا هيبقى ديجنريتد بمقاومه كبيره، فبالتالي هيبقى في الحقيقه اتنيويشن اصغر من الايه؟ اصغر من الواحد. طب الريشيو بقى دي او في السودو ريشيو بواحد، ايديال بانفينيتي. في البراكتيكال هي مش انفينيتي بس ستيل اكبر بكتير من الواحد، يعني احسن بكتير من السودو. طب تعالوا بقى دلوقتي ناخد كام اكسرسايز مع بعض كده عشان نتاكد ان احنا فهمنا بقى الموضوع كويس. ده كده عباره عن ديفرنشال امبليفاير اهو، وبيقول لك اسيوم ان الدايره بيرفكتلي سيمتريك واحسب الديفرنشال جين. وطبعا هناخد الابروكسيميشن الشهير بتاعنا ان الجي ام ار نود اكبر بكتير من الايه؟ اكبر بكتير من الواحد. طبعا هتستعمل الهاف سيركت برنسبل زي ما قلنا. اعمل بقى بوز للفيديو لمده دقيقه واحسب الديفرنشال جين بيساوي كام. خد بالك انا ما قلتلكش ان الام واحد زي ام 3، انا قلت لك سيمتري معناها ايه؟ معناها النص الشمال زي النص اليمين، معناها ام واحد زي ام 2، بس ام واحد ما هواش زي ام 3. طبعا الحل بتاع الدايره دي سهل جدا لما نطبق الهاف سيركت برنسبل. ليه سهل جدا؟ لان الهاف سيركت برنسبل هيقول لك ان النقطه دي هتبقى فيرتشوال جراوند، فبالتالي اقدر بقى اخد اقدر اخد النص الشمال ده لوحده كده اهو. طبعا ده دايت كونكتد ترانزستور، فاقدر اشيله واحط مكانه 1 اوفر جي ام 1 اوفر جي ام 3. ده معايا كومن سورس امبليفاير عادي خالص زي اللي احنا عارفينه من زمان، والار دي بتاعته بتساوي 1 اوفر جي ام 3، فهيديك جين بيساوي اهو الجي ام في الار دي. طبعا ده ام واحد فهتبقى جي ام 1 في الار دي اللي هي طبعا باشاره سالب اللي هي ماينس جي ام 1 على جي ام 3. طبعا مثال سهل جدا. طب تعالوا بقى نكرر نفس الكلام مع سيركت شكلها اصعب شويه. برضو اعمل بوز لمده دقيقه، انا بقول شكلها، خد بالك مش عشان هي اصعب، هي شكلها اصعب شويه. اعمل بوز لمده دقيقه وحاول برضو تحسب الديفرنشال جين. المفاجأة ان السيركت دي زي السيركت اللي فاتت بالظبط. ليه؟ لان كل دي كده عبارة عن دي سي كارنت سورسز، فبالتالي في السمول سيجنال اناليسيس هتبقى عبارة عن اوبن سيركتس،
وده برضو عبارة عن دايت كونكتد، بس في المسألة اللي فاتت كان دايت كونكتد بي موس، هنا دايت كونكتد ان موس. ما تفرقش، كده كده هشيله برضو واحط مكانه ايه، واحط مكانه 1 اوفر جي ام 3. يبقى عندي هنا اهو ده ام 1، فهتبقى هي اكزاكتلي نفس الجيم بالظبط. هيبقى الجيم بتاعي ماينس جي ام 1 على جي ام 3 زي بالظبط الكيس اللي فات. طبعا انا هنا برضو اهملت الايه، اهملت الايفكت بتاعه الار نود باعتبار ان الجي ام ار نود اكبر بكتير من الواحد، لكن اوفر جي ام دي المفروض يكون معاها بارلل طبعا ار نود. طب ناخد مثال كمان. في المثال ده بقى انا عندي ترانزستور وعندي كمان ايه، وعندي كمان ريزيستورز. برضو بيقول لك اسيوم سيمتري، بالتالي سيمتري معناها ان النص الشمال زي النص اليمين بالظبط. ونجلكت الشانل لانس موديوليشن يعني معناها اكن ار نود بانفينيتي، معناها اكن الايرلي فولتج بانفينيتي، وبالتالي ار نود برضو بايه، ار نود بانفينيتي. وعايز احسب برضو ديفرنشال جين، برضو اعمل بوز لمده دقيقه وحاول تحسبه بنفسك. طبعا الاول وهله ممكن شكل الدايره يخضك، لكن لما نطبق الهاف سيركت برنسبل يبقى زي ما قلنا اي نقطه على اكسس اوف سيمتري فيرتشوال جراوند. فدي كده فيرتشوال جراوند، ودي كده طبعا فيرتشوال ايه، او دي كده فيرتشوال ايه، فيرتشوال جراوند. فروح ارسم بقى الدايره بتاعتك. تبقى الدايره عباره عن ايه اهي، ادي الدايره بتاعتي، ده كده داخل عليه جراوند، وعندي هنا مقاومه R1، وعندي هنا ام وايه، وعندي هنا M1. ده برضو عباره عن common source amplifier. طيب ار اوت بتاعت الكومن سورس امبليفاير ده بتساوي كام؟ هتبص فوق هتشوف ار نود، تحت ار نود، بس هنا اصلا بيقول لك اهمل ايه، اهمل ار نود اصلا. مش هيفضل معاك غير مين، مش هيفضل معاك غير ار 1 فقط لا غير. فالجيم بتاعك ببساطه هيساوي ماينس جي ام في ار اوت اللي هي هتساوي ار 1. فدي عباره عن دايره كومن سورس امبليفاير عاديه خالص، رغم ان زي ما قلنا شكلها يخض شويه. فعلى فكره دي قاعده عامه بقى في اي ديفرنشال سيركت، ما تتخضش بشكل الدايره الكبير. خد الهاف سيركت، بسط الهاف سيركت، هتلاقي دايره سنجل اندد زي اللي انت عارفها من زمان، والاناليسيس بتاعي يبقى سهل جدا، ما فيهوش اي حاجه جديده بالنسبه لك. طب تعالوا ناخد اكزامبل كمان اهو. الاكزامبل ده بقى انا عندي هنا ريزيستورز موصله الناحيتين ببعض، بس برضو بقول لك اسيوم سيمتري، خد بالك اسيوم سيمتري. وهنا برضو مديك نوت بيقول لك اسيوم ان الجي ام 1 في ار اس اس اكبر بكتير من الواحد. اهمل التشانل لينس موديوليشن يعني معناها ما تاخدش ار نوت في اعتبارك. اهمل البادي افكت يعني ما تاخدش جي ام بي في اعتبارك. وبرضو عايزين نحسب الديفرنشال جين. طبعا دي كلها اسامبشنز بس فور سمبلسيتي عشان تسهل ايه، تسهل الاناليسيس شويه، لكن مفيش اي مشكله ان احنا ناخدهم في الحقيقه. طيب اعمل بوز برضو لمده دقيقه وحاول تحسب الجين بنفسك. طبعا عشان انالايز دايره زي دي باستعمال الهاف سيركت برنسبل لازم اخليها سيمتريك الاول. طب ازاي اخليها سيمتريك؟ ببساطه شديده هقسم المقاومه دي على مقاومتين، او مقاومه كده ومقاومه كده. طب كل مقاومه منهم هتبقى بكام؟ ب2 ار اس اس؟ طبعا لا، بار اس اس على 2. طب اشمعنى؟ عشان هما ان سيريز، ان سيريز فكل واحده هتساوي ار اس اس على 2. نفس الحكايه هعملها فوق برضو. هيبقى عندي هنا اهو، اهو ار دي دي على 2 يمين وايه، يمين وشمال. طيب ارسم بقى الهاف سيركت. طبعا ده كل ده كده هيبقى اوبن سيركت لان ده عباره عن دي سي كارنت ايه، دي سي كارنت سورس. هتبقى الدايره بتاعتك بالشكل ده ببساطه، او ار اس اس على 2، وهنا ار دي دي على 2، وادي الانبوت وادي الاوتبوت. فدي دايره كومن سورس امبليفاير عاديه خالص، دي جنريتد بمقاومه بتساوي ار اس اس على 2. احسب الجين ازاي؟ الجي ام بتاعت الكومن سورس بتساوي ايه، او بتساوي ماينس جي ام على 1 بلس، طبعا ده جي ام 1 ومفيش غيره اصلا، مرتين زي بعض يعني، على 1 بلس جي ام 1 في ار اس اللي هي بتساوي ار اس اس على 2. طيب ده الكلام ده مضروب في ايه؟ مضروب في الزد اوت او الار اوت. ار اوت هبص تحت هشوف ار نود مضروبه في حاجه، وهو هنا اصلا قال لك اهمل ار نود. هبص فوق هشوف ار دي دي على 2، يبقى ار دي دي على 2. طب هنا هو مديك كمان نوت ان ار اس اس مقاومه كبيره، او بمعنى اخر ان جي ام ار اس اس اكبر بكتير من الواحد، يعني اكنها معناها ان الار اس اس اكبر بكتير من 1 اوفر جي ام. ده معناها، ده معنى الابروكسيميشن ده. فلما اروح اطبق الابروكسيميشن ده معناه ايه؟ معناه ان انا اهمل الواحد، ولما اهمل الواحد هلاقي ده طار مع ده وده طار مع ده، وفضل معاك ان الجيم بتاعك ما هو الا ريشيو ما بين تو ريزيستورز، ما بين ار دي دي و ار اس اس. طب ناخد مثال كمان بقى. سيركت برضو الاول وهله شكلها يخض شويه، سيركت فيها 8 ترانزستورز وكمان كارنت سورس. عايزين برضو نحسب ديفرنشال جين. برضو الاسامبشنز هنا عشان نسمبليفاي الدنيا. بيقول لك طبعا معاك السيمتري، وهتعمل البادي افكت،
وهتفرض ان كل الترانزستورز ليهم نفس الجي ام ونفس الار نود عشان تخلي بس الرموز سهله. وعايز احسب برضو الديفرنشال جين، اعمل بوز لمده دقيقه واحسب الجين لوحدك. طبعا عشان نحل الدايره دي زي ما قلنا ما تتخضش بان الدايره كبيره. هتعمل ايه؟ هتقوم راسم اكسس اوف سيمتري. طب ارسم اكسس اوف سيمتري وانا بتكلم على الديفرنشال جين، يبقى اي نقطه على الاكسس اوف سيمتري هتبقى فيرتشوال جراوند، فكل نقطه على الاكسس اوف سيمتري هتبقى فيرتشوال جراوند. ادي كده جراوند اهي. جراوند معناها ان الامبليفاير ده كده لوحده ده عبارة عن كاسكود امبليفاير عادي جدا. كاسكود امبليفاير عادي جدا، واحنا عارفين ان الكاسكود مش بيغير في الجي ام. فالجي ام كابيتال هتبقى هي ايه؟ هتبقى هي جي ام 1. الكاسكود بتاعك مش بيغير حاجة في الايه، طبعا بإشارة سالب، مش بيغير في الترانس كوندكتنس. طب بيغير في ايه؟ بيغير في الار اوت. طيب هبص الاول، ابدأ من الترانزستور اللي واصل بالجراوند. هبص كده هشوف ار نود. طب هبص كده هتشوف ايه؟ هتشوف ار نود مضروبة في 1 بلس جي ام ار اس. ار اس اللي هي مين؟ اللي هي ار نود. اعمل الواحد يبقى ده هيديك جي ام ار نود تربيع. هي دي الايه؟ هي دي الار اوت. لما تبص تحت هتبص فوق هتشوف ار زيها بالظبط، الاتنين بارلل مع بعض هيديك النص. يبقى ار اوت بتاعتك ببساطة هتساوي جي ام ار نود تربيع على 2. اضرب بقى الجي ام في الار عشان تحسب الديفرنشال جين. هيديك ايه؟ هيديك جي ام ار نود الكل تربيع على 2، اللي هو اللي احنا حسبناه قبل كده للكاسكود امبليفاير. وبكده نكون وصلنا لنهاية الجزء ده في المحاضرة. ان شاء الله في الجزء الجاي بقى هنتكلم على اللارج سيجنال اناليسيس بتاع الديفرنشال امبليفاير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.